السلام عليكم. بسم الله توكلنا على الله. الدرس ديال اليوم غنديروا درس جديد اللي هو جيب صيري. تقريبا نفس القاعده ديال لا جيب دغواط، غير هذه ما غتكونش دغواط، غتكون صيري. الحصه اللي فاتت درنا ايفازي، دابا صيري. غنخدموا جيب دغواط وعاد ديك الساعه نخرجوا منها صيري. كيف العاده غنعبر الفوق سنتيم وغنعبر هنايا 4 سنتيم غادي نسطر. غناخد هنا ديجا عندي طول دو طاي. منين كنطبق عليها القاعده 72 مقسومه على 4 زائد 3 كتعطيني 21. وعندي طول دو باسان كنقسمها على 4 كتعطيني 25. انا هنا حيت كنخدم غير في الورقه غادي نقسم هاد العبارات اللي عندي، غنقسمها على جوج باش يجيني عبار صغير هنايا. الوغ عندي في طول دو طاي 10.5، انا غنديرها هنايا. غنهبط في لا هوتور باسان، غنهبط ب10. غناخد عندي 12 ونص، ها هي. وغنلاقي هاد النقطه بهذه. غنهبط بالطول، داكشي اللي عندي في الورقه غناخدو حتى الثوب وعاد نزيد في الطول. هو عندي 20، غناخد 20 هنا. غناخد لتحت داك القياس اللي واخده هنايا غناخدو هنا 12 ونص، ها هي. وغنسطر. غنجي لهنا غندخل ب5 سنتيم باش نصايب البانسه ديالتي. وغناخد نص سنتيم من هنا ونص سنتيم من هنا، غادي نهبط ب4 سنتيم. وغادي نلاقي ها هو الدوفون. غندوز دابا غنصايب لوضو.
الوضو غناخد 10:30. كناخدها من هذا الخط هذا 10:30 هنا، وغنهبط ب10، نهبط من هنا ب10. غناخد هنايا 12:30. هي 12:30. وغنلاقي هاد النقطة بهادي، ناخد الطول ديالي، ناخد من هنا 20، من هنا 20، وناخد عاوتاني هنا لتحت 12:30. وغنلاقي غنجي هنا غندخل ب5 وغنهبط ب5. ديما البانسه ديال الوضو كتكون طول من ديال الدوفو، وغناخد نص سنتيم، نص سنتيم من هنا ونص سنتيم من هنا صافي. وكنلاقي الوضو، ها هو الدوفو، ها هو الوضو. هذه دابا جوب دغواط. الا بغيت ناخد منها جوب صيري كندخل من هنايا، عندي كندخل تقريبا من 2 سنتيم الى حتى ل 8 سنتيم. هذا هو القياس اللي باش كنصيريها. ما ندخلش اكثر من 8 سنتيم، لان الا دخلت اكثر من 8 سنتيم ما كيبقاش عندي كيفاش ندير الخطوه. الوغ ما نفوتش 8 سنتيم، من 2 سنتيم قلنا حتى ل 8. ها هو انا ما غندخلش دابا حتى نديرها هنايا في الثوب، وعاد غادي ندخل باش ناخذ داك الطول من هذه باش تبان لكم لا جوب، حيت هنا عندي الورقه قصيره. غنقطع نحل بانصه. ما كنحلهاش في الثوب، كنحلها غير في الباترون، قلت لا شي حد يمشي يحلها في الثوب. في الثوب كنخيطها، وفي الباترون كنحلها كنخويها. ها هي بحال اللي كتشوفوا.
خوتهم. غناخد دابا هاد الوراق غنستعملوه على اساس انه هو الثوب. غنخدم فيه الخدمه بحال غنخدم في الثوب. ها هو قلنا الدوفون غنشدو غنحطوه هنايا في هاد الجهه اللي مسدوده. كنشد الثوب، ها هو الثوب كنطويه على جوج وكنحط الدوفون هنايا الامام هنا. هنا كنشدو في نيته. غنشد عاوتاني الوضوء، كنحط هاد الحاشيه ديالته في هاد الجهه اللي محلوله. خص تكون هاد الجهه محلوله. الثوب راه مطوي على جوج ولكن هاد الجهه محلوله. هنا ها الامام ها الوراء. هنايا في الثوب انا غنزيد في الطول، ما غنديرش هاد الطول هذا اللي عندي في الباترون. غناخذ هاد الطول هذا كامل باش تبان لكم لا جوب. ندير هنا 12 ونص، غناخذ 12 ونص ها هي باش نزيد في الطول. نفس الشيء غناخذ هنايا عندي هنا قلنا كنلصق هادو في الثوب. الناس منين رديت البال راه لقيت تليفون طافي فاش كنت كنصور، داكشي علاش تقطعت واحد اللقطه. انا غنعاود نشرح غير بفمي. قلنا كتلصق الباترون فوق الثوب، كنزيد في الطول وغندخل دخلت بجوج ونص، قلنا بجوج سنتيم، ولاقيت من هنا لهنا وقطعت. انا هادشي اللي قلتو دابا غنعاودو في هنايا في الوضوء. دابا غنشد المقص وغادي نقطع. انا هذا حيت الباترون ما كنخليش فيه الخياطه حيت ما غتلبش، ولكن نتوما حيت غادي تلبس راه كتخلي ليسباس ديال الخياطه. تخلي سنتيم بالنسبه للناس اللي معلمه الخياطه. الناس اللي ما معلماش الخياطه غتخلي 2 سنتيم. ها هو ها الامام ها الوراء. غنشد هنايا نقطع هاد 4 سنتيم هذه نخليها هنا، نقطعها وغادي نطراسيها في الثوب. طراسيت 4 سنتيم. ايوا صافي. دابا كنطراسي البانسه ديالتي، ها هي طراسيها هكا باش تجيني ساهله في الخياطه. هنا نحيد الباترون
الجهه الاخرى باش نطراسي البانصه. هنا غنطراسي دابا البانصه ديال الجهه الاخرى. صافي ونحيد الباطرون. دابا غنجي لهنا وغنخلي بلاصه السنسله وبلاصه الفتحه. هي بلاصه السنسله كنخلي 16 سنتيم بالنسبه للجيب كبيره، انا هذه حيت هي صغيره خليت 8 سنتيم. والفتحه ضروري كنخليو الفتحه لان هذه الصيري الا ما خليتش الفتحه ما نقدرش نزيد في الخطوه. انا والفتيحه انا غنخلي فيها 10 سنتيم صافي. وغنبدا نخيط. هاهي غنجمع هذه نخيط هاد البلاصه. الناس انا كنحاول نسرع لكم الفيديو باش ما تملوش، ولكن بالنسبه اللي ما فهمش ولا هذا غيعاود غير الفيديو راه صافي، راه الشرح نيت هو نفس الشرح. ما كنبغيش نبقى نعاود الهضره باش ما نطلعش لكم في راسكم. انا خيط دابا صافي. انا خيط دابا هنايا ها السلسله ها الفتحه. غنجي نجمع البانسات هما هاد البانسات. هاد البانسات هنا البنات. الا كنت كنسرع خليوها لي في التعاليق باش نعرف راسي رانا كنزرب نحاول نتقال لكم تتفهموا. هذا خيط دابا البانصه. ها الوضو نمشي دابا للدوزون حتى هو غادي نطراسيلو البانصه. نحيد نعاود نطراسي من الجهه الاخرى. صافي انا طراسيت البانصه هنايا، غنقلب عاوتاني نطراسي الجهه الاخرى. صافي انا دابا غادي نشد وغادي نخيط البانصات.
نخيط هنا البانسه، نخيط عاوتاني البانسه هنا. صافي غنخيط البانسات بجوج، ها هو الامام ها هو الوضو. دابا غنلاقي الامام مع الوضو، ها هو من هنايا غنجي نبدا نخيط. يلا انا البنات خيطتها من هنا لهنا. دابا غنقلبها على الوجه ديالها باش تشوفوا لا جيب كيفاش طلعت. واخا كنلقاو مشكل في الباترون ملي كنبغيو نقلبوه، ولكن ما عندنا ما نديرو. هنا غنشد هكا، طوي واحد شويه، نطوي شويه من هنا ونخيط. كنخيطها من هنا غير باش نوريكم، هي راه كتخيط من الداخل، حيت انا كنلقى مشكل ملي كنبغي نقلب الباترون، حيت الباترون ماشي بحال الثوب. قلت تمشيو ديروا ليا هذا الموديل هذا، تخيطوا ليا من هنا من الوجه، ايوا توليو تقولوا انا اللي وريتكم. فوالا البنات، دابا ناخذ ان شاء الله الثوب نوريكم الخدمه نيشان في الثوب، غتعجبكم. ما نديرش الراس ديك الفنيته. ها هو الموديل جاب. ها هي البنات، كتبان لكم دابا جبت جيب صيري. انا ايفازي راه هي اللي درنا الحصه اللي فات. ها هي صيري،
هانتوما الشيا كتكون من هنا لي هونج وغدا وكتدخل كتجي زوينه البنات. هاي يلا كنتمنى تعجبكم وديروا لي اشتراك، تفعلوا الجرس وديروا لي جيم باش نبقى ديما نلوح لكم الجديد. شي كومونتير باش نعرف الملاحظات اللي عندكم. والسلام عليكم حتى الحصه الجايه ان شاء الله.